كلنا بنخش الحمام وبسبب غلطة صغيرة ممكن نموت فيه. 70% ولا 80% بيقعوا في نفس المشكلة دي ومش مدركين ايه اللي ممكن يحصل لهم. اسمعوا كده الفيديو دوت. ايه الغلطه اللي احنا بنعملها كل يوم في الحمام وبتعدي بس كده بستر ربنا؟ الغلطه دي ان احنا لما بتخش ناخد دش بتاخد الجزء اللي بتستخدمه ده عشان تنزل ميه على راسك، وبتبدا اول حاجه تحط الميه على راسك فوق وبعدين على بقيه جسمك. طب وايه المشكله؟ المشكله انك لما تحط الميه على راسك، الميه دي درجه حرارتها بتختلف عن درجه حراره الدوره الدمويه بتاعتك. فاول ما الميه تلمس راسك بيبدا سرعه دوران الدم في المنطقه دي تزيد، فالدم يطلع بسرعه جدا جدا من القلب للمخ. وزي ما انت عارف الاوعيه الدمويه بتاعت المخ ضعيفه جدا، يعني ما ينفعش فجاه تقول لها استقبلي كميه الدم الكبيره اللي جايه لك دي. طب ايه اللي ممكن يحصل؟ اللي ممكن يحصل ان الاوعيه الدمويه اللي موجوده في المخ ممكن تفرقع. تفرقع دي يعني نزيف في المخ، دي الحاجه اللي بنسميها هيموراجيك ستروك، دي احد انواع السكته الدماغيه. وعشان كده المعلومه دي معلومه مهمه جدا لازم الكل يتاكد منها قبل ما يبدا ياخد الدش، ان انت لما تيجي تحط الميه على جسمك تبدا الاول برجليك، بعدين تبدا تطلع تدريجيا لحد ما توصل لكتفك وبعدين ايديك، وفي الاخر خالص تحط الميه على راسك، لان الاوعيه الدمويه اللي موجوده في الدماغ هي اضعف اوعيه دمويه موجوده في جسمك واكثرها حساسيه. وبالتالي انت بس محتاج تعرف الترتيب اللي هتمشي بيه وانت بتستحمل. شكرا يا دكتور. وبس اتمنى معلومة مهمة جدا الجميع. على فكرة. انا دكتور احمد فتحي، سلام.